الله يساعدك عمي. ماشي. العيانه؟ اي بلي. المريض علي حسون يمكم؟ علي حسون؟ علي حسون هاشمي والله، الله يستر عليك. لا ما عندنا. هسه خابر لنا عاش. ايه. قالوا شوفوا بالعيانه المركزة. انت مين تخابر؟ من برا، من طويريج. من طويريج. الله يستر عليك. اي والله شوف لنا. ايش اسمه؟ علي حسون هاشم، تعبان هو جنازه. دقيقة. اي والله. ايوه حجي مو يمنا. وين القاه بالله؟ والله ما ادري. هم هسه جو من يمك، تعال حاسم هاشم. هاشم. الو. الو نعم. السلام عليكم. نعم غاسل. علي حسون هاشم. اي. اي والله تعبان، اذا ميت قلت عمي انا دخت والله العظيم ما ادري شلون. يا عمي هسه لو يمي كان قلت لك، بس والله مو يمنا، احنا عندنا بس خمس. هو هاي امك مو طلعوا. خلوا ما تحاكي، خلوا ما تحاكي. صغير وكذا حاكي ما اكو جديد. تعال وانا كذا علاقة. الو. الو ها. مساء الخير يما. لا يما. الو. الو نعم حجي احكي. علاوي من وين خاله؟ حجي مو يمنا، ما عندنا ايش مريض، ما عندنا ايش اسم. وين وجاي بعد عيني؟ ما ادري. ايش بيه شنو مضروب سيارة؟ يما مضروب سيارة. ايه حجي مو يمنا بعد ما جابوه يمنا. من يجيبوه صار على خابركم. دهركم اليوم. احنا شنو علاقة؟ الو. الو. وين اخويا تنصحني اروح وين؟ والله اخوي ايش بتجي المستشفى يدور عليه؟ مو احسن له ترى ماكو هيك واحد يدور على مريض بالتليفون. احنا مو بالتليفون، هم جو من لما قالوا بالعيادة. ما اسمعني ابن عمي، هو شو يصير منك المريض قرايبك؟ اي ابن عمي والله. ابن عمك؟ تجي المستشفى تطب في مكان يسموه الاحصاء. الاحصاء؟ يطب له يطلع له. ايه. اسمه بي. اها. وتسال الناس ويدلوك عليه، خوش حكي؟ الله يستر عليك. هاي سلمك. الله.